أهلا بكم. يوم عمل كامل في مجلس الوزراء تصدره حزن العسكر والطرق الآيلة إلى مفاوضة الجهات الخاطفة، حيث جددت الحكومة تفويضها إلى خلية الأزمة واللواء عباس إبراهيم متابعة القضية، فيما أعلن وزير العدل أشرف ريفي أننا وصلنا إلى مرحلة جادة ومتقدمة من المفاوضات تتطلب الصمت، لكن التكتم على المعلومات شيء وضبط الإرهاب من عرسال إلى طرابلس شيء آخر. الإعلام بإمكانه أن يبتعد عن نشر المعلومات السرية إذا كانت تصب في مصلحة عودة العسكر، لكن الجيش لن يدخل في لعبة الصمت على إرهاب الأرض. بالأمس ضبط مواد كيميائية تستعمل للتفجير في محيط عرسال، واليوم كشف قائد الجيش العماد جان قهوجي عن رصد خلية إرهابية في طرابلس، معلنا أنه سيلجأ إلى الحل العسكري إن لم تنفع الحلول السلمية في ضبطها. ولم يستبعد قهوجي نشوب معركة جديدة بين الجيش والمسلحين عند تخوم عرسال. خلية طرابلس تجري ملاحقة أفرادها بحسب قائد الجيش، ولم يعرف ما إذا تمت الاستعانة بقدرات مصباح الأحدب رئيس تيار الاعتدال في طرابلس الذي تمكن أخيرا من جذب أخطر مطلوبين في المدينة، شادي المولوي وأسامة منصور. وعلى مرمى يومين من الاجتماع في باب التبانة ومن دون أي ترابط مقصود، وبتلعب الصدفة لعبتها ويصدر قرار اتهامي بحق المولوي وأبو عمر منصور وآخرين في قضية انفجار طلعة الجنان في طرابلس وتأليف عصابة مسلحة بهدف القيام بأعمال إرهابية، وإلى إرهاب دولي يربط الرق بلاهاي في مستوى صدور الأحكام غب الطلب والمرحلة. قررت هيئة الاستئناف أن للمحكمة الدولية اختصاصا للنظر في دعاوى عرقلة سير العدالة المقامة ضد أشخاص معنويين، أي إنها ستنظر في القضية ضد قناة الجديد ونائب رئيس مجلس الإدارة كرم خياط في الوقت نفسه. والكذب يبرز من عنوانه، إذ جاء في عنوان الخبر الموزع عن مكتب الإعلام في المحكمة أن هذا القرار جاء بالإجماع، ليستدل في تفصيل القرار أن الإجماع لم يكن متوافرا، بل جاء القرار بالأكثرية مع اعتراض القاضي اللبناني وليد عكوم. وفي حيثيات أسباب رفض عكوم أن موضوع الادعاء على شخص معنوي أو الشركات أمر ملتبس وغير واضح، ووفقا للقانون اللبناني فإن الشك هو دائما لمصلحة المتهم. ويلمس عكوم خطر هذا القرار الحساس في كونه يوسع صلاحيات المحكمة الدولية ويفتح سابقة للادعاء على أحزاب سياسية إضافة إلى المؤسسات والشركات. فإذا كانت المحكمة الدولية وبعد 9 سنوات على طحنها العدالة لم تلقى بابا للولوج منه إلى اتهام حزب اللبناني بعينه، فلن يكون باب قناة الجديد هو الممر الآمن لذلك، وللحكم بقية.